بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا من بيده مقاليد السماوات والأرض، يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، نسألك يا ربنا باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت، أن تغير أقدارنا إلى أفضل الحال. اللهم يا مغير الأحوال غير حالنا إلى أحسن حال، واكتب لنا الخير حيث ما كان. اللهم إنا نسألك بما دعاك به أنبياؤك وأصفياؤك أن تمحو عنا كل شقاء وتكتبنا من السعداء. يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن حال، يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن حال، يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن حال. اللهم إن كان في لوحك أنا أشقياء فامحه واكتبنا سعداء. اللهم إن كان في لوحك أنا مقترون فامحه واكتبنا أرزقا. اللهم يا سابق الفوت، يا سامع الصوت، يا كاسي العظام لحما بعد الموت، أجعل لنا من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا. اللهم يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام، ارحمنا برحمتك التي وسعت كل شيء يا قدير يا بصير يا نصير. انصرنا على أنفسنا وشياطيننا. اللهم اجعل هذه الدعوات مقبولة عندك يا رب العالمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اجعل أيامنا كلها بركة وتوفيقا، واجعل عاقبة أمرنا إلى جنات النعيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم يا من لا ينام ولا يغفل، احرسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا بركنك الذي لا يرام، واحفظنا بعزك الذي لا يضام. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت، خلقتنا ونحن عبيدك ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا، نعوذ بك من شر ما صنعنا. نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنبنا فاغفر لنا، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم اجعلنا من الشاكرين لنعمتك، الصابرين على بلائك، المتوكلين عليك حق التوكل. اللهم يا من بيده الأمر كله، ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا مباركا فيه، واجعل حياتنا مليئة بالطاعة والبركة. اللهم يا مفرج الكرب، فرج كرب المكروبين، واقض دين المدينين، واشف مرضى المسلمين. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. استجب لنا واعطنا سؤلنا ولا تخيب رجاءنا، فإنك أنت الكريم الوهاب.
اللهم يا من بيده مقاليد السماوات والأرض، يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، نسألك يا ربنا باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت، أن تغير أقدارنا إلى أفضل الحال. اللهم يا مغير الأحوال غير حالنا إلى أحسن حال، واكتب لنا الخير حيث ما كان. اللهم إنا نسألك بما دعاك به أنبياؤك وأصفياؤك أن تمحو عنا كل شقاء وتكتبنا من السعداء. يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن حال، يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن حال، يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن حال. اللهم إن كان في لوحك أنا أشقياء فامحه واكتبنا سعداء. اللهم إن كان في لوحك أنا مقدرون فامحه واكتبنا أرزقا. اللهم يا سابق الفوت يا سامع الصوت يا كاسي العظام لحما بعد الموت، أجعل لنا من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا. اللهم يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام، ارحمنا برحمتك التي وسعت كل شيء يا قدير يا بصير يا نصير. انصرنا على أنفسنا وشياطيننا. اللهم اجعل هذه الدعوات مقبولة عندك يا رب العالمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اجعل أيامنا كلها بركة وتوفيقا، واجعل عاقبة أمرنا إلى جنات النعيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم يا من لا ينام ولا يغفل، احرسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا بركنك الذي لا يرام، واحفظنا بعزك الذي لا يضام. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت، خلقتنا ونحن عبيدك ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا، نعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنبنا فاغفر لنا، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم اجعلنا من الشاكرين لنعمتك، الصابرين على بلائك، المتوكلين عليك حق التوكل. اللهم يا من بيده الأمر كله، ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا مباركا فيه، واجعل حياتنا مليئة بالطاعة والبركة. اللهم يا مفرج الكرب، فرج كرب المكروبين، واقض دين المدينين، واشف مرضى المسلمين. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. استجب لنا واعطنا سؤلنا ولا تخيب رجاءنا، فإنك أنت الكريم الوهاب. اللهم يا من بيده
بيده مقاليد السماوات والأرض، يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. نسألك يا ربنا باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت، أن تغير أقدارنا إلى أفضل الحال. اللهم يا مغير الأحوال غير حالنا إلى أحسن حال، واكتب لنا الخير حيث ما كان. اللهم إنا نسألك بما دعاك به أنبياؤك وأصفياؤك أن تمحو عنا كل شقاء وتكتبنا من السعداء. يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن حال، يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن حال، يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن حال. اللهم إن كان في لوحك أنا أشقياء فامحه واكتبنا سعداء. اللهم إن كان في لوحك أنا مقدرون فامحه واكتبنا أرزقا. اللهم يا سابق الفوت يا سامع الصوت يا كاسي العظام لحما بعد الموت، أجعل لنا من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا. اللهم يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام، ارحمنا برحمتك التي وسعت كل شيء يا قدير يا بصير يا نصير. انصرنا على أنفسنا وشياطيننا. اللهم اجعل هذه الدعوات مقبولة عندك يا رب العالمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اجعل أيامنا كلها بركة وتوفيقا، واجعل عاقبة أمرنا إلى جنات النعيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم يا من لا ينام ولا يغفل، احرسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا بركنك الذي لا يرام، واحفظنا بعزك الذي لا يضام. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت، خلقتنا ونحن عبيدك ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا، نعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنبنا فاغفر لنا، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم اجعلنا من الشاكرين لنعمتك، الصابرين على بلائك، المتوكلين عليك حق التوكل. اللهم يا من بيده الأمر كله، ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا مباركا فيه، واجعل حياتنا مليئة بالطاعة والبركة. اللهم يا مفرج الكرب، فرج كرب المكروبين، واقض دين المدينين، واشف مرضى المسلمين. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. استجب لنا واعطنا سؤلنا ولا تخيب رجاءنا، فإنك أنت الكريم الوهاب. اللهم يا من بيده مقاليد السماوات والأرض،
يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. نسألك يا ربنا باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت أن تغير أقدارنا إلى أفضل الحال. اللهم يا مغير الأحوال غير حالنا إلى أحسن حال واكتب لنا الخير حيث ما كان. اللهم إنا نسألك بما دعاك به أنبياؤك وأصفياؤك أن تمحو عنا كل شقاء وتكتبنا من السعداء. يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن حال. يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن حال. يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن حال. اللهم إن كان في لوحك أنا أشقياء فامحه واكتبنا سعداء. اللهم إن كان في لوحك أنا مقدرون فامحه واكتبنا أرزقا. اللهم يا سابق الفوت يا سامع الصوت يا كاسي العظام لحما بعد الموت أجعل لنا من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا. اللهم يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام ارحمنا برحمتك التي وسعت كل شيء يا قدير يا بصير يا نصير. انصرنا على أنفسنا وشياطيننا. اللهم اجعل هذه الدعوات مقبولة عندك يا رب العالمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اجعل أيامنا كلها بركة وتوفيقا واجعل عاقبة أمرنا إلى جنات النعيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم يا من لا ينام ولا يغفل احرسنا بعينك التي لا تنام واكنفنا بركنك الذي لا يرام واحفظنا بعزك الذي لا يضام. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا ونحن عبيدك ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا نعوذ بك من شر ما صنعنا نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنبنا فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم اجعلنا من الشاكرين لنعمتك الصابرين على بلائك المتوكلين عليك حق التوكل. اللهم يا من بيده الأمر كله ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا مباركا فيه واجعل حياتنا مليئة بالطاعة والبركة. اللهم يا مفرج الكرب فرج كرب المكروبين واقض دين المدينين واشف مرضى المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. استجب لنا واعطنا سؤلنا ولا تخيب رجاءنا فإنك أنت الكريم الوهاب. اللهم يا من بيده مقاليد السماوات والأرض
يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. نسألك يا ربنا باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت أن تغير أقدارنا إلى أفضل الحال. اللهم يا مغير الأحوال غير حالنا إلى أحسن حال واكتب لنا الخير حيث ما كان. اللهم إنا نسألك بما دعاك به أنبياؤك وأصفياؤك أن تمحو عنا كل شقاء وتكتبنا من السعداء. يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن حال. يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن حال. يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن حال. اللهم إن كان في لوحك أنا أشقياء فامحه واكتبنا سعداء. اللهم إن كان في لوحك أنا مقدرون فامحه واكتبنا أرزقا. اللهم يا سابق الفوت يا سامع الصوت يا كاسي العظام لحما بعد الموت أجعل لنا من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا. اللهم يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام ارحمنا برحمتك التي وسعت كل شيء يا قدير يا بصير يا نصير. انصرنا على أنفسنا وشياطيننا. اللهم اجعل هذه الدعوات مقبولة عندك يا رب العالمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اجعل أيامنا كلها بركة وتوفيقا واجعل عاقبة أمرنا إلى جنات النعيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم يا من لا ينام ولا يغفل احرسنا بعينك التي لا تنام واكنفنا بركنك الذي لا يرام واحفظنا بعزك الذي لا يضام. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا ونحن عبيدك ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا نعوذ بك من شر ما صنعنا نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنبنا فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم اجعلنا من الشاكرين لنعمتك الصابرين على بلائك المتوكلين عليك حق التوكل. اللهم يا من بيده الأمر كله ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا مباركا فيه واجعل حياتنا مليئة بالطاعة والبركة. اللهم يا مفرج الكرب فرج كرب المكروبين واقض دين المدينين واشف مرضى المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. استجب لنا واعطنا سؤلنا ولا تخيب رجاءنا فإنك أنت الكريم الوهاب.